بغيتي تسافر للمغرب وبغيتي تعرف شنو هي الوثائق المطلوبه والاجراءات اللي خصك دير، اذا انت في المكان المناسب. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. اهلا بالغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نتكلموا فيه اليوم على الجاليه المغربيه بالخارج وعلى الدخول الى ارض الوطن، وشنو هو القانون وشنو هي الاجراءات اللي خصها تتخذ وشنو هو الجديد في هذا الامر هذا. اذا فلا كيهمكم الامر بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. ما تنساوش لايك للفيديو، تعليق محفز، وكذا البارطاج على مواقع التواصل الاجتماعي. المغرب كيستعد باش يفتح الحدود البحريه والجويه امام السياح وامام مغاربه العالم اللي هما الجاليه المغربيه، وكذلك كاين الناس اللي هما عالقين في بعض الدول. مثلا كاين الناس اللي هما في اسبانيا، دوك اللي كيخدموا في الفريز وهذا الشيء هذا، راهم كانوا كيقول لك حنايا راه بغينا نمشيو في حالاتنا ولكن ما لقيناش كيفاش كنديروا. فالدخول وفتح الحدود ما غاديش يكون بطريقه اللي هي يعني اعتباطيه او بطريقه اللي هي، ولكن كاين واحد القانون اللي غيتبعوه وكاينه اجراءات اللي هي ماشي سهله. ولكن هنا الناس والجاليه يعني الجاليه المغربيه راها فرحانه وباغيه غير فوقاش تدخل المغرب. بالنسبه للمغرب راه سد الحدود مع 54 دوله، اذا فهنا راه ما غاديش يفتح الحدود مع هاد 54 دوله كامله في دقه واحده، ولكن غادي تفتح الحدود شيئا فشيئا، شويه مع هاد الدوله شويه مع دوله اخرى، يعني حسب هذيك الدوله والجائحه ديال كورونا كيفاش دايره عندها القضيه، واش عندها يعني عدد وفيات كتير، واش عندها يعني الجائحة نقصات شوية، يعني كل شيء كيتعلق طبعا بالجائحة. إلا كان البلد فيه بزاف ديال الحالات راه طبعا المغرب راه ما تظنوش بأنه غادي يحل الحدود معاه بسرعة. بالنسبة للجائحة ديال كورونا في المغرب راه كاينة واحد اللجنة علمية وتقنية اللي كتقوم بتدبير الجائحة، رفعت التوصيات ديالها إلى وزارة الصحة طبعا باش يعرفوا كيفاش غيديروا وفوقاش غادي يحلوا الحدود. اذا باش يعرفوا هذه المسائل هذه، لان كل شيء كيتعلق بوزاره الصحه، هي اللي عندها الاحصائيات وهي اللي عارفه يعني شحال كاين ديال العدد ديال المرضى وعارفه هذه المسائل هذه. اذا تنتظروا الجواب. اذا فيما يخص هذه القضيه هذه واللي كتعلق كيف ما قلت بفتح الحدود البريه والبحريه مع بعض البلدان، غادي نقولوا مثلا فرنسا، غادي نقولوا ايطاليا، غنقولوا بعض الدول. ولكن بالنسبه لاسبانيا اللي كيسول على اسبانيا فغنقول لكم بان اسبانيا لحد الساعه راه القضيه معها راكم شفتوا كاين مشكل بين المغرب واسبانيا. الا ما استطاعوش انهم يحلوا هذا المشكل هذا بسرعه، يعني ما عرفتش واش انهم غيفتحوا الحدود البحريه، كنتكلموا على الحدود البحريه خصوصا، واش غادي تفتح بين المغرب واسبانيا نعم ام لا. هادشي هذا الايام القادمه هي اللي غادي تبين لنا، وخصوصا يعني ننتظروا شهر 6 اخر شهر 6 الامور غادي تكون واضحه اكثر. هذا بالنسبه لاسبانيا. بالنسبه لفرنسا غادي نقول لكم شنو كاين وبعض الدول الاوروبيه طبعا، وانا فسرت لكم بانه راه المغرب غادي يحل الحدود شيئا فشيئا، وهذا الشيء هذا راه ضروري انهم غادي يتكلموا عليه وغادي يقولوه. والعثماني يعني رئيس الحكومه ضروري ما انه خاصو يخرج بتوضيحات ويفسر للناس باش يفهموا هذه المسائل هذه، وضروري ان الحكومه راه غتاخذ قرارات في هذا المجال هذا وغادي يفصحوا عليها، وغادي يخرج العثماني وغادي يقول لك فوالا شنو درنا وها شنو درنا. غادي نتكلموا دابا على المغرب وشنو قال في هذا المجال هذا، حنا حيت المغرب هو اللي تيهمنا. فاذا كانت فرنسا مثلا غتخليك تسافر ولكن المغرب سد الحدود، راه ما عندك ما غادي دير، ما يمكنش ليك تمشي، ما غاديش يكونوا طيارات، ما غيكون والو. اذا فهنايا اعلن المكتب، انا غنعطيكم داكشي كما جا في البلاغ ديال المكتب الوطني للمطارات. اعلن المكتب الوطني للمطارات عن شروط واجراءات دخول المغاربه العالقين بالخارج ارض الوطن. وهنا كيتعلق الامر كذلك بالجاليه، ماشي غير اللي عالقين ولكن حتى الجاليه المقيمه بالخارج لا بغات تدخل لبلادها راه غادي تدخل ليه. وذكر المكتب في صفحته الرسميه على الفيسبوك ان المغاربه الراغبين في الدخول لارض الوطن مطالبون بتقديم مجموعه من الوثائق. يعني القضيه فيها شويه ديال الخدمه وفيها شويه ديال الوراق، وتتمثل في
اولا كاين تصريح بالشرف بنموذج محدد، يعني داك النموذج غادي تجبدو سوغ انترنيت، غادي تجبد داك النموذج وغادي تعمرو تصريح بالشرف، يعني لاتيستاسيون سوغ لونور بكم كوا راه انك انت ما كتحملش الفيروس. ثم اختبار PCR سلبي لا يتجاوز 48 ساعه. اذا هذه راه الناس اللي ديجا سافروا راهم عارفين كيمشيو كيديروا داك الاختبار باش يشوفوا راسهم واش حاملين الفيروس ولا لا. كنتي حامل الفيروس راك كتجلس للارض، كنتي ما حاملش الفيروس عندك نيجاتيف، راه عندك 48 ساعه خصك تكون ديجا قطعتي. فوالا. ثالثا ترخيص بالخروج من التراب الوطني المغربي ممنوح من طرف وزارة الداخلية على مستوى العمالة أو الإقليم. إذا هنا كيتعلق الأمر بالناس اللي غادي يجيو من المغرب وغادي يخرجوا من المغرب، يعني هنا ما كيتعلقش بالناس اللي غيدخلوا للمغرب ولكن بالناس اللي غيخرجوا من المغرب. وهنا البلاغ تيقول لك هذا بلاغ اللي كيتعلق بالاجراءات ديال دخول المغاربه العالقين بالخارج الى ارض الوطن، الوغ كو هنايا تيعطيونا هذا ديال الخروج. صافو دير كو الا دخلتي للمغرب نهار تبغي تخرج دير في بالك بانه خاصك ترخيص بالخروج من التراب الوطني، يعني وزاره الداخليه تتعطيك ديك لوتوريزاسيون كوم كوا راه انت يمكن لك تغادر ارض الوطن. هذه علاش ما عرفتش علاش تاخذوا هذا الاجراء هذا، ربما باش يزيدوا يتاكدوا لانك حتى ملي غادي تبغي تخرج الا جلستي واحد المده راه طبعا غادي دير عاوتاني PCR تما غدير الاختبار. رابعا وثيقه حجز مؤكد في احدى الفنادق المحدده من قبل السلطات المحليه، والالتزام بالحجر الصحي لمده 10 أيام. صراحه انايا صدمت ملي سمعت هذه، يعني الا كان الانسان كاين اللي كيمشي كيجلس غير 20 يوم وتخيلوا يعطيوه 10 ايام يجلس يدير الحجر الصحي في واحد الاوتيل وابخي يمشي شنو غيجلس غير 10 ايام تما ويرجع، ولا كان عاوتاني غادي يدخلوا يطلبوا ليه 10 ايام. يعني ما صراحه انا هذه القضيه هذه كنتمنى انهم يغيروها، لان مغاربه الخارج راه كاين اللي كيمشي كيدي معاه غير 15 يوم. اذا شنو غيدير الحجر الصحي 10 ايام ويمشي يجلس ويمشي 5 ايام؟ اذا الانسان تيدير بنقص. شنو غيمشي يدير؟ غيمشي هنايا غير الضياع ديال الفلوس. الطياره كتسوى الثمن، الاوتيل اللي غادي تحجز كيسوى الثمن. انتم غتشوفوا حتى لي زوتيل راهم محدينهم، ما يمكنلكش تمشي لاي اوتيل بغيتي، لا كاينين دي زوتيل بحال. هنا غادي نتمم لكم البلاغ. وكشف المكتب عن الفنادق المحدده للحجز لقضاء فتره الحجر الصحي، وهي فندق اونومو 3 نجوم في النواصر، فندق أطلس 4 نجوم في النواصر، فندق أونومو 4 نجوم شارع المسيرة الخضراء أنفا، فندق إيبيس 3 نجوم وسط المدينة بالقرب من الدار البيضاء الميناء أنفا. صافي تخرج غير من المطار، ها هو إيبيس راه هو غير قريب. كاين عاوتاني فندق إيبيس 3 نجوم شارع عبد المؤمن أنفا، هذا كاين في شارع عبد المؤمن يعني بعيد شويه على المطار. فندق دلتا أطلس 3 نجوم يتواجد بشارع محمد الخامس أنفا. إذا هذه هي لي زوتيل وهذا هو البلاغ. كنتمنى ان هذا الشيء هذا يتغير، لان الناس جاتني اسئله كثيره على الانستغرام كيقولوا لنا تكلمي لنا اختي على الاجراءات وكيفاش وعلاش وكيفاش غنمشيو وشنو غنديروا وشنو هي. انا بصراحه قبل ما نبحث كنت كنظن غدير غير ان تيست وغادي تمشي ما دير لا حجر صحي لا والو، ولكن ملي شفت هذا البلاغ هذا ديال المطارات راني انا بعدا صدمت. انا عندي راجل الاخت ديالي كاين في السعوديه، يلاه دخل ما كاين لا حجر صحي لا والو، دار تيست ديالو بيان سور في السعوديه، شد الطياره ديالو وجا وفوالا ومشى في لدارو، يعني ما دار لا حجر لا والو، ما كاين لا اوتيل دار له لا ريزيرفاسيون ديال لوتيل لا والو، ما كاين والو من هادشي هذا. ولكن الا كانوا غيديروا هادشي هذا صراحه راه كيبين ليا بانهم بغاو غير ينهبوا المغاربه ديال الخارج باش تصدق مخلص الاوتيل وتصدق جالس تما يعني كتكونسومي على راسك ديك 10 ايام في الاوتيل ديال الحجر، الوغ كنت الا درتي التيست وعندك نيجاتيف دونك سا سيغ غيان باش دير الكونفينمون في واحد الاوتيل
لي 3 زيتوال 4 ايطوال راه ماشي ساهل. يعني شوف عول على واحد جو بونس 14000 ريال ولا شي حاجه بحال هكا الليله، يعني ضربها في 10 ايام راها ميزانيه. انا كيبان ليا الامر كما هكا. يعني الا كان هادشي هذا غيبقى بحال هكذا، نصيحه من عندي انا ديروا بناقص، ما كاين لاش تمشيو للمغرب ديروا بناقص حتى المره اخرى سيتجدد الامر هذا، لان هذا غادي يولي كيدخل في النهب، كيدخل في انه كنستغلوا ديك الجاليه المغربيه غنريشوها مزيان بحال شي دجاجه وغيريشوها مزيان. لان هادشي هذا انا هكذا تيبان لي، وانتم لكم واسع النظر، ما عرفتش كيفاش انتم جاكم هذا الامر هذا. ونزيدكم ودعا المكتب الوطني للمطارات الراغبين في العودة إلى أرض الوطن إلى ضرورة ربط الاتصال بشركات الطيران لمعرفة الشروط الجديدة للدخول إلى المغرب. بمعنى أنه ممكن هادشي اللي كاين دابا ممكن يتغير من هنا، يعني شهر 6 وهذا ممكن تغير هاد الاجراءات، ممكن ما يطلبوش هادشي كامل، يطلبوا لك غير ان تيست. هذاك سي نورمال، خاصك تعرف راسك واش حامل الفيروس ولا لا. ما يمكنلكش غير تجي وتمشي، دونك غادي دير داك لو تيست وتمشي في حالك. يعني الا ما كنتيش حامل الفيروس تمشي فين ما بغيتي لدارك ولا. كنتمنى ان هادشي هذا يتغير. اذا لا كنتي غادي تمشي للمغرب كيخصك اولا وقبل كل شيء تعيط بعدا على المطار. الى هذا بالنسبه انا كنقول بالنسبه للرحلات الجويه. اما بالنسبه للرحلات البحريه ما عرفتش كيفاش غيديروا معاهم. الرحلات الجويه الاغلبيه ديال الناس اللي كيمشيو في الطياره راه هذا هو الامر. يعني خصكم ضروري تتصلوا بالمطار وتسولوه على الاجراءات، تقولوا ليه شنو غادي نديروا، واش غير لو تيست ولا خاصنا ضروري الوثيقه او خاصنا ضروري نحجزوا واحد لوطيل، اشنو خصنا نديروا، واش كاين ان كونفينمون منين وصلوا تما ولا ما كاينش. يعني هما غادي يقولوا لكم اشنو كاين، غيزيدوا يوضحوا لكم الامر. هادشي اللي درت انا العام اللي فات ملي كنت غادا عيطت للمطار ديال محمد الخامس وقلت لهم فوالا ها كاين ها كاين ها كاين، وقالوا لي شنو كاين. دونك هنا هذه هي القضيه. دونك هذا صدر يوم 27 ماي 2021 صباحا. يعني هذا البلاغ باقي جديد. دونك حنا غادي ننتظروا هذه الايام هذه. انا يعني متفائله ان الامر غيتغير، وكنتظروا ان مسيو العثماني يخرج ويعطينا القرارات اللي اتخذوا وكيفاش غيتعاملوا مع مغاربه الخارج. كنتمنى تكون واحد التسهيلات في هذا المجال هذا، والا راه مغاربه الخارج مساكن غيمشيو غينتفوهم نتفا، علما ان مغاربه الخارج ساهموا في الصندوق، يعني بواحد ساهموا في الميزانيه ديال الصندوق بواحد البورسونتاج اللي هو كبير بزاف، وحنا شفنا وواكبنا هذا الشيء هذا. دونك كيرجع لهم الفضل انهم عاونوا العائلات ديالهم يعني في ديك الفتره ديال الجائحه، فاش كانوا الناس جلسوا من الخدمه واحد 3 شهور ما كاين لا ريال لا جوج، راهم عاونوهم بزاف. اذا فهاد الناس هادو ما خصناش نزيدوا عليهم ونزيدوا نصعبوا عليهم القضيه. خصوصا كاين الناس كيف ما قلت لكم اللي ما عندهمش عطله كثيره، كاين اللي عنده غير 15 يوم. واش يعقل ان عندك 15 يوم تمشي تدوز 10 ايام في الاوتيل وعاد تمشي لدارك؟ لاش؟ دونك ما كاينلاش. دونك انا هذا هو الراي ديالي في هذه القضيه هذه، وهذا الشيء هذا اللي كاين حاليا. ف الا كنتم مهتمين بهذا الامر هذا وبغيتوا تعرفوا الجديد فما عليكم الا خليوا لي في التعاليق، وانا غادي نبحث على الجديد في هذا الامر هذا وغادي نوافيكم به. الا كانوا الناس باغيين يمشيو في الباطو ولا هذا، المهم تتقولوا لي كل شيء في التعاليق. ما تنساوش لايك للفيديو وكذلك تعليق محفز والاشتراك في القناه بالنسبه للناس اللي كيزوروا القناه لاول مره. وما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، تهلاو في راسكم بزاف والى اللقاء.